دير واحد القلبه كلشي عمرته. المهم بنات شوفوا معايا هنا اختي عندي ايطرو ديال الحليب هاكا. ايطرو اختي ديال الحليب. عندي اختي هنا جوج ديال ال flan paquet البنات، ولكن غندير جوج خنيشات. ها انتم شوفوا معايا، ها انتم جوج. وهادوك ال crème caramel اللي كيكون فيها انا غادي نحتفظ به، واصلا راه باقي عندي من الاخرين. المهم نقول لكم شحال ديال الغرامات. ها هي اختي 200 غرام، شوفي معايا ها هما اللي قلت لكم غنحتفظ بهم، واصلا باقيين عندي. غنوريكم كيفاش غندير لهم البنات. صافي اختي شوفوا ديروا اي نكهة بغيتو. انا درت هذا ديال الكراميل، كيبقى نتوما شنو بغيتو. سنيده البنات كتبقى على حسب الذوق، يعني كل واحد تيدير الذوق ديالو. ناخذ واحد معلقه وحيده اختي جوج، كيبقى انت اختي وشحال بغيتي ديري. عندي اختي المايزينا، مايزينا اختي وحيده جوج هكا ثلاثة. كنحاول نمسح فيها لكن ضروري كنشتت. صافي اختي ونجيب واحد الطراب نطربهم نديهم فوق البوطه، ومن بعد البنات راكم عارفين كتبقاو تحركوا فيه بحال هكا باش ما يتحرقش لكم الجنيبات حتى كيتقال الخليط ديالو. وغادي نرجع لكم باش نوريكم الشكل ديالو كيفاش كيجي اختي. شوفي معايا صافي كبيدات، خليكم معايا. وكتجيبي واحد المول البنات. المهم انا غندير هذا البنات، ومن الاحسن عندكم شي واحد ديال الزاج يكون كبير شوية. شوف وكناخذ اختي داك ال crème caramel، قلت لكم انا راه عندي باقي عندي بزاف، يعني كنستعملهم وما تنديرش داك الكراميل ديالهم. هنا اختي تقدري تصايبي الكراميل لراسك، فهمتي؟ تقدري ديريه لراسك، يعني ماشي ضروري ديري هذا. انت هذوك الجوج قلالين اللي درتي غير هذوك الجوج. شوفي معايا اختي هاك سعدات غنسرحو في المول. المهم انا غنكثر اختي، داكشي باش قلت لكم الاحسن تصايبوه براسكم. شفتوا هذا البنات واحد الكيكه او حاله، يعني شي حاجة اللي زوينة البنات، يعني طريقتها ساهله ماهله اختي. شفتوا صافي كنجيب واحد المعلقة ولا تنحطو هكا حدا البوطه سخونة ولا حدا الفران تاع. عرفتوا شي البنات هو علاش دابا عندي انا هكا مجموع؟ حيت اصلا انا كنت مخليهم في الثلاجة، وثانيا الكبيت راه عندنا واحد البرد حنا اختي، فهمتوا؟ وعاد ملي كيبقاو ليا تنخليهم في الثلاجة، يعني هكا مسدودين اختي كنخليهم في الثلاجة حتى كنبغي ندير شي تحلية ولا شي حاجة كنزين بهم ولا شوفوا صافي. تقدروا تحطوا غير حدا البوطه راه تيسخن لكم بالزربه. المهم يا اختي بحال هكا، شوفي معايا هكا اختي صافي بحال هكا. المهم غنخلي حتى توجد ليا ديك الكريمة ونرجع لكم. المهم بنات شوفوا معايا هنا اختي مشيت حتى وجدت كي قلت لكم الكريمة. غادي اختي دابا نديروها في ال moule وغندخلوها الثلاجة حتى تشد في راسها البنات، حتى تشد في راسها. وعاد دابا كي قلت لكم حنا اختي راه عندنا البارد، يعني دغيا اختي غتشد في راسها. شوفوا معايا من بعد اختي غادا نرجعوا باش نديروا الطريقة الثانية او الثالثة، يعني باش نكملوا هاد اختي التحلية ديالنا. صافي اختي ندخلها دابا كي قلت لكم الثلاجة. من بعد اختي ما غنخرجها ان شاء الله الكبيدات، نرجعوا باش نوريكم كيفاش غادي نكملوها، يعني كيفاش غادي نديروا ليها. خليكم معايا، شي حاجة ساهله البنات وبسيطة وكتوجد يعني بالزربه، تحطوها كتحليه مع ال dessert او الفواكه البنات. خليكم اختي نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الحليب كيف ما كتشوفوا معايا. اختي نص كاس ديال سنيده كيف ما كتشوفي معايا، خمارة الكبيدات هذا اختي ديال 16 غرام كيف ما كتشوف، نص كاس ديال الشكلاط. هذا البنات ديال الوليدات اللي كندير ولادي مع الحليب، عوضت به الاخر ما عنديش الاخر. صافي الكبيدات، ونخلط اختي هادشي مزيان. الدقيقة الكبيدات كيبقى على حسب الخليط، هي واحد الكيكه او الطبقة اللي غادي نديروها اختي تكون خفيفة ما تكونش ثقيلة. صافي اختي الدقيق هنا كيبقى على حسب الخليط، شفتوا؟ صافي هانتوما شوفوا الكبيده، هانتوما الدقيق هنا على حسب كي قلت لكم الخليط. هنا هذا هو الكاس اللي درت به دابا الشكلاط، هانتوما هو هذا. كان جبت كاس ولكن غنبقى انا كنخلط تنوصل للقوام اللي بغيت وكنحبس. كي قلت لكم ما كنديروهاش ثقيلة. شوفوا شحال درت، كديروش بزاف ديال الدقيق، ما عرفتيش اختي بزاف ديال. نشوفوا واش غتهز ليا هاد الكاس ولا قل من الكاس. المهم نتوما معايا اختي غندير كاملو. شفتوا بقى فيه لتحت حيت البنات كنت عبرت به داك الشكلاط. كاس اللي عبرت به الزيت وسنيده وكلشي هو هذا، يعني شكل واحد. ديما ماما هذوك سير ديهم رميهم، رمي البيض رميهم. صافي اختي هانتي، صافي ماما صافي. شوف اختي شوفي هانتي صافي، هذا هو القوام ديالها. ايوا هنا البنات شوفوا معايا اختي الخليط ديال الكيكه و الطبقة الاولى البنات او الطبقة الثانية، حيت درنا كراميل لتحت ومن بعد درنا هاد ال flan. اختي شوفوا معايا هنا اختي غادي ناخذ هذا. ايوا اختي هنا وغادي نبداو اختي كنديروا في هذيك الكيكه. انا نحيد اختي هذا صافي اختي، وكنبدا اختي كنخوي. شوفي معايا، حيد ماما حيد، شوفي معايا اختي وانا كنخوي في ديك الطبقة. شفتوا بلاتي صافي اختي، وكنسرحوا فوقها وكندخلوا الفران قبيلة صغيرة اختي. باباك غير اختي هكا. شوف اختي شو داك سميتو، غير نخرجها ونرجع لكم. خليكم معايا باش نسرحها من هنايا. هي اصلا كي قلت لكم راه خفيفة غادي كتسرح غير بوحديتها. قلت لكم ها نتوما بقات، نتوما غادي الراس اختي. صافي اختي صافي اختي. اختي شوفي معايا اختي، شوفي معايا الجمال ديال هاد الطورطه هادي. شوفي معايا اختي ها انت او تحلية. شوفي اختي شوفي مزيان قبل ما نقلبوها البنات وطيح. شوفوا شوفوا top top top، يعني شي حاجة اللي واعرة واعرة واعرة. انا غنقطع عليكم باش تشوفوها. كي قلت لكم الكبيدات الا بغيتو تقلبوها تتقلبوها. انا غادي نحاول معاكم، ولكن خفت الصراحة خفتها طيح، يعني هي من الا تقلبات كتجي واحد ديكور حسن. المهم انا غنحاول معاكم. المهم خليكم تشوفوها دابا بحال هك. شوفوا اختي شوفوا قبل ما تطيح الحاسمة كيف ما كتشوفوا معايا اختي باش نقلبوا هاد الطورطه البنات كيف ما كتشوفوا. المهم البنات هذا انا غنحلو من هنا عاد اختي. المهم ليا البنات هذه غنشاركها معاكم البنات. اختي اش غنقول لكم، زكا مع مزكا حتى الا تفرقعات غادي نشاركها معاكم، حتى الا يعني حتى الا خسرات غنشاركها معاكم، حيت ماشي الذنب ديالها اختي، ديالها هي اللي غتكون لصقات. المهم ما علينا. شوفي اختي شوفي اختي شوفي هانتي شوفي عرفتي رطيط ازكا ابراهيم. شوفوا هذا اختي ال moule انا فتحته وغادي اختي حيدي ديك اختي واحد بان لي اختي واحد الجنيبه اختي لاصق من هنا هكا البنات. شوفي اختي هادشي بنين باينة بنين. صافي كبيده. شوفي اختي يا ربي السلامة. شوفي واحد اختي ها شوفي معايا شوفي معايا الكبيده. شوفي واو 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 يعني شي حاجة اللي اش نقول لكم، شي حاجة اللي top البنات، شي حاجة اللي واعرة واعرة واعرة. كبيداتي انا ما غنخاطرش نقلبها، بغيتو تقلبوها. على الفوق تجي واعره، ولكن اختي انا خفت اختي نمشي نقلبها تمشي تطيح ليا. بلاتي نشوف، بلاتي نتاكد. الكبيدات ها نتوما اختي، شوفي معايا اختي، غناخذ واحد الطبسيل، ها هو راه كنت مغطياه بها mais كانت في الثلاجه. شوفي معايا، بلاتي نشوف واش كيسجل بعدا. OK كيسجل. شوفوا معايا اختي، وغندير واحد القلبه، كلشي عمرته، معليش هكا اختي. شوفي معايا، يا ربي السلامه، خليك معايا اختي، شوفي معايا. اي اختي، يا ربي السلامه. واو، شفتوا؟ top top البنات، واعرة واعرة واعره. انا غنوريها لكم هكا قريبه اختي. البنات شوفوا معايا، شوفوا معايا اختي، هكا شوفي، ديري شي طبسل يكون نيشان. اختي انا درت واحد الطبسل شوية غارق من الوسط، علاش جات بحال هكا، ولكن البنات راها top كي قلت لكم. صراحة مع عجباتني وجاتني زوينه، خفت الا نقلبها وطيح، ولكن قلت ضروري غادي نقلبها اختي. كون كاع طاحت ولا خسرت كنت غادي نوريها لكم وغنشاركها معكم. شوفوا top top، شي حاجة اللي اختي واعرة واعرة واعره. انا نوريها لكم حتى من الداخل ديالها. شوفي اختي، شوفي الجمال، شوفي شوفي اختي، شوفي شفتوا الكبيدات اختي. هنا غنقطعها معاكم، ها نتوما خليكم معايا. شوفوا انا كنقرب لكم اختي مزيان، ما عندنا ما يدس. المهم ها نتوما كيف ما كنت. شوفي اختي هنا كتقطعي على حساب انت اختي وقداش بغيتي دوك الطريفات. واو. هنا اختي شوفي هنا، وغادي نقطعها. المهم انا غنقطعها من هنا باش تشوفوا. هنا اختي غنصغروا اختي واحد شوية حيت نخاف اختي. هانتي شوفي معايا، شوفي اختي، شوفي معايا، شوفي كيفاش غيتهز حيت الموس غليظ. علاش شفتو؟ top.